انا ام داك جلكو جن ابو جدو انا ما شر لك الا صبر با صبر با شنو كان انا ما شر لك شنو كان كلام على كلام المرض ها شيل صبر فدا فدا شيل صبر شيل صبر فدا انا سلام عليكم الله فدا فدا اسمع شنو كان ابو جدو شنو كان لك داخل شرات لك مارك انا نظر هذا ما كلام تم تقول لنا سلام شيل صبر بس صبر كيف ها مرتك دي ام داك دا ها ولا هذا ما جا ورا ما خبرانا ما خبرك توك يا ما خبرك انا اقول لك وارمكو الزمام شيل صبر فضل انت خلي نفرج لك بريجو انا ماني فضل انت راجل لا شنو تقول انا تقول فضل ماني فضل شيل صبر بس نكملوا الكلام اه ماني كملوا انا خنم ده اه كيما تقدروا لهم انا خسركم فوق اه شيل صبر لا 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 ماني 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 انا خنم ده اه حاسه لم مكاننا نبي نسلم وانا جي نلقى لهم راي تلقى لهم راي حاسه علي نلقى ما في كلا الولد بيجي بشيء انا بتنك اللي خنم هيك بيزرقي نعم هترى نخسركم ما تلقى نخسركم بنت ما تلقى خنم هاي يا ما تلقى خلاص انا ما انا ما كلام ويب خلاص شكرا ابو جدو خلاص انا ما شرت التين خلاص ما يقل خلاص شكرا تفضل انا ماني فدي انا جيت شنو تقول لي فدي شكرا ابو جدو ماني فدي خلاص انا نلقى راي هذا اخر لك خلاص